شطر الشعب التونسي اللي عندهم ال permis نساو الكود اللي تعلموها في السوقان ومش عاجبهم السوقان نتاعهم. هذاك علاش باش تعمل دوره جديدة للناس اللي عندهم permis باش يعاودوا يعديوهم من جديد على حساب الحكومة. لا اله الا الله. اسمعني سي مازن، اسمعني يهديك، انت ظهر لي فيك العمليات الارهابية الاخيرة وكثرة حضورك في البلاتوات نتاع بنتك شوية، اذا يهديك ويصلح رايك يزي من الفرجة على الافلام و surtout pas افلام جيمس بوند. 30 دقيقة على 180 درجة. كيف تطيب الجاتو هذيا نخرجوها، نجمو نزينوها باللي نحبو احنا. حاجة ناكلوها كيما اللحم، كيما اللحم العلوش. حاجة نشوفوا فيها ال date نعلقوها في الحيط. الخدمة هي نتاع وحدة فنانة، وفما فنانة، فما مغنية، وفما البنات حاجة يعملوها هكا يزينوا بها عينيهم هكا باش يظهروا مزيانين. صحيح. فما مغنية وفما راقصة وفما شركة مرسيدس بنز تتمنى عيد ميلاد سعيد للمنافس نتاعها BMW. مرسيدس بنز تتمنى مئوية سعيدة للمنافس الأكبر نتاعها اللي هو BMW. أباي عملية اسبانيا عملية تونس الزوز جاوا في فيلم جيمس بوند يطلع منه لوحيد. وذكر زاد اللي انت باش تطلع تحللنا في الكلام هذايا في بلاتو ولا في الفيلم. يلزم التوانسة الكل اليوم يكونوا بالحق يد واحدة في الظرف الحساس هذايا ضد الإرهاب. والختام ديما نحب نقول هالكلمة، تحية تونس حرة.